ألا المسخوط. خلاص خلاص باباك مات المسخوط. نهار كبير هذا. شنو هو؟ انا نقول لك باباك مات، انت وقول لي نهار كبير هذا المسخوط. المهم اجي، الله يجيك العادة. واخا الله يجعل. الو، جيب لي الوصية دابا قبل ما يجي المسخوط. Bonjour شيخنا، كيف الحال؟ مزيان؟ تفضل المسخوط. ودي راه منين قلتيها لي راه ما حبستش اخي من البكا، عرفتي ولا راه ما بقى فينا. يا المسخوط، باك مريض وانت 5 سنين ما جيت، لعنة الله عليه. واه 5 سنين ما جيت، 5 سنين ما شفتو. كنت عارف وقل في طريقي، بغيت بنت، بغيت نتزوجها، كان يسر لي الامور، ماشي تانتس. كون اختاريتي بنت الناس كون وافق. هادي هضره طويله، دازت 5 سنين عليها، ما علينا. دابا انا جيت لحاجة اخرى، جيت لورت، جيت رزقي. كما كتشوف الارض كلها نتاعنا، الرزق كامل، سبع صنايع والرزق ضايع. الوالد كان beaucoup حبه، الله يرحمه، لا دار غاش يترحم. المهم ما علينا، بغيت رزقي. المهم باك خلص الوصايا. قول نسمع. ما غاديش يعجبوك، ولكن ما على الرسول غير البلاغ. الوصية الاولى، كما كتعرف انت كنتي مسخوط باك، باك ما كان معاه حتى واحد الا سوزي، داكشي علاش كتب ليها كلشي، الاملاك كلهم. واش normal؟ شكون هاد سوزي بعدا؟ سوزي هي الكلبة اللي كنت كتحرسها. ونعاود لك القصة من الاول. باك قبل ما يموت كان حاس، ولكن انت مني ما جيتيش فقد الامل ويأس وعيط ليه، كتب كل شي لسوزي، وكان قصد بكل شي كاع الاملاك ديالو، كل شي، بالثروات، بالفيرمات، بكل شي، اي حاجة ولات ديال الكلبة كما تسمع. ولكن باك ما كانش ضالح، فكر فيك تانتينا المسخوط ودار واحد الشروط دابا تعرفهم من بعد. هذا ما كان. بارك من الضحك، بارك من داك، عطينا المعقول. كحنا دراري صغار تنتمازحو مع الناس صغر. واش مريض ولا مال؟ كلمة نسلخ امك. صافي صافي، اسمح لي. اسمع المسخوط السي حمزة، سي دير عقلي، راه كلشي ديال الكلبة دابا، عفوا ديال سوسي، هي لاباس عليها اكثر مني ومني. غدير عقلك وغتمتثل الامر ديال باك الله يرحمه. واخا هذا ما كان، صافي انا جاي. السلام عليكم. المهم ما علينا، جايب لك affaire ناضيه، affaire الا تقدر عليها. انا سمعت عليك، عاودوا عليك راك. المهم ما علينا، بغيتك تقتل سوزي. زعما fixe ما فيش نقصان، راه خسر عليها سلاح، ماشي اي سلاح. المهم ماشي سوقي، انت غتقتلها، غندير معاك 500 درهم. ولا حمار. 1000 درهم. كما قلت لك 20% ديالي، ما فيهاش نقاش. صافي 20%، غا هنينا منها. السلام عليكم. السلام. ما كتعرفني ما كنعرفك، شاو. شنو اللي كاين تما؟ دوي دوي شنو؟ نسيت ما قلت لك، صاي البند الثاني هو سوزي الا ماتت شي موتة غير طبيعية، أملاك كلها غتمشي لا إلا زوجتيها. لا لا لا، حبس. وقف، انا غنفهمك. احبس حبس. انت قلتي لي تيري، انت قلتي لي باغي تقتلها، دابا ما فهمتش. بس راه لو قتلتي هادشي كامل غيمشي، حتى حاجة ما غتبقى. بالعكس خصني نتهلا فيها ونديرها بحال نديرها احسن حاجة عندي. ما علينا، انا كناخذ 20% تاعك بيني وبينك، كنعرف رزقي. صافي صافي ما نسيتش. صافي باين تاعك غتجيك، ولكن كاين حلول وحده اخرى، كاين حلول اخرى. صافي غير طلق مني دابا، تفاهمنا. شي فالصو شي زواطو. ايه يا سوزي، كما كتشوفي هادشي كلشي ديالها. خصني كي غندير نمشي حل. البند الثاني تفكرتو، خصك تزوجي ضروري. Viens viens سوزي، سيني هنا، دخل نقاد لك شي حاجه، نجي خاصي هنا نطيبوا لك شي حاجه. هذا هو الزمان، خدم على الكلاب، شنو غدير؟ ايه والله يسامحك الوالد، الله يسامح الحاج. لا ايه يا ليا شي عطاطو شي زوازو، خير يامي نقلي الحوت الكلبة سوزي. يا ودي يا ودي. كاين هاني هاني غندير الهكتارات الفيرمات، نصبرو نخليو الحوت. انت يا سيداتي هاكي. هاك سنزيدك ساهل ومن بعد غنمشيو. الصريم سمعتك باغي تزوجها، بخبارك سايلة زوجت اختك دير لها العرس وتعارض على الناس. واش هبيل؟ ضروري؟ ضروري، كلشي في الوصية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بك الدعاء. الو، فين اخايا؟ إيه، مزيان. المهم راك معروض نهار السبت ان شاء الله للعرس ديال سوزي. لا لا ماشي مرة، لا كلبة. اسمع، قطع عليا. انا ولد خالتي ما سمعتي كيف كيديروا الناس سبني بعدا تاع المصفر. صافي صافي بلا ما تسب، صافي. ما حنا عارضنا الاغلبيه. ودابا غنشوف واحد السيد راه واحد الكلب، المهم راه طايحه فيه واحد الكلب بيض ناضي قاوري، غنزوجوهم حبيبنا ما عنده باس. المهم انا غنمشي نقاد لهم الوراق وغنتفاهم مع السيد وغنتاكلوا على الله. واخا زيد لي حقي من ال cadeau. يلا سوزي، عرسك قرب. هيا بينا يلا يلا. انت خصك تزوجي ضروري باش ديري مستقبل، فهمتي ولا لا؟ ضروري خصك تزوجي. راه واخا تشوفي شتي هاد الاراضي كامله، هاد الشيء كامل، الخير كامل، ما غاديش يدوم، ولكن انت خصك تزوجي، فهمتي ولا لا؟ فهمتيني؟ ضروري تزوجي ضروري. الشيء ما دايمش، راه الدنيا صغيره، الشيء راه حتى حاجه. هادشي خصنا غير وسخ الدنيا، فلوس غير وسخ الدنيا، فهمتي ولا لا؟